اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. عدنا والعود احمد. سامحوني، على بالي راني دايرة معاكم العيب، على بالي راني مخسرتها على الاخر، لكن والله العظيم عندي تقريبا 4 شهور 5 ما حطيت حتى فيديو. لكن والله يا البنات غير ربي يعلم واش كان عندي وين كنت. واليوم جبت لكم واحد الخبر اللي بزاف شباب، وعلى بالي راح تفرحوا لي كامل حباباتي. الناس اللي تحب الخير لغيرها راح تفرح لي على بالي. شوفوا البنات، انا هنا كنت جيتكم بتحضيرات الورشة تاعي اللي فتحتها جديدة في مدينة جامعه. هنا بديت لكم بالخدمة directe، لا روتين لا حتى حاجه، هكا باش تتحمسوا باش نرجعوا لوصفاتنا، نرجعوا يعني النشاط نتاع القناة باذن الله. وعد مني وان شاء الله ما عادش نغيب عليكم. شوفوا، الا غبت عرفوني راه كاين ظروف اللي اقوى مني. هنا كنت في الورشة، كنت نوجد في ن préparer يعني في الحاجات نتاوعي انا صاحبتي. حطيت الماعين، حطيت، غسلنا les moules، طوابع كامل وجدناهم، نظفناها، رجعناها تشعل. حبيت نقول لكم للعلم انا راني فتحت ورشه تعليم حلويات ونخدم فيها les commandes بامكانيات بسيطة جدا جدا، باش يكون على بالكم عسولاتي. راهو jamais تقولوا حاجة مستحيلة و jamais تقولوا حاجة ما نقدروش عليها. ابدي بالشيء اللي عندك حبيبتي، وان شاء الله ربي راح يوفقك. وهنا كانت عندي اول دوره في الورشة نتاعي اللي كنت وجدت لها للمتربصات نتاوعي، وكنت رحبت بهم وكنت فرحانة بهم بزاف بزاف. وطيله شهر اوت وحنا نخدموا في الورشة كنت دايرة تخفيضات ولا اروع لجميع البنات اللي جاو داروا عندي الدورات التعليمية في جميع الانواع الخاصة في الحلويات. هنا كنت وجدت لهم الطابله، طابليات، كل شيء واجد. وهنا بدينا باول دوره في الورشة تاعنا اللي هي دوره البقلاوه. وكما تعرفوا بقلاوة شيف إشراق ولا cuisine بنت الصحراء راهي عالمية ناجحة 100%. بزاف نسا راهم يسترزقوا منها، ما كاش اللي خدمتها وما نجحت لهاش. يعني بسم الله ما شاء الله، حاجة نفتخر بها جدا جدا ونعتز بها جدا جدا. ونحبكم كامل تخلوا لي في التعليقات اللي جربتوا وصفاتي واللي نجحوا لكم، ولا حتى اذا ما نجحوا لكمش. انا تعرفوني الصدق والمصداقيه، نعطيكم المعلومة على اكمل وجه ونوصلها لكم كيما شفتها انا وكيما قريتها انا. وكي تكون الحاجة ماشي تاعي نقول لكم البنات راهي الوصفة منقوله. ان شاء الله نكون راح نرجع لكم بطاقة ايجابية بوصفات العديده. شوفوا البنات، دوكا مادام فتحنا ورشه ولا عندنا مقر الحمد لله يا رب العالمين، راح نولي دائما نشبعكم بالوصفات. ما نخليك حلو، ما نخلي مالح، ما نخلي pâtisserie، ما نخلي والو. غير نتوما واش عليكم؟ النشاط فقط في القناه. ماذا بيا تبارطاجيو les vidéos maximum مع الناس، مع البنات، مع صحاباتكم، مع جيرانكم. يا ودي اللي تلقيها قول لها هاي قناة شيف اشراق زين وهمه cuisine بنت الصحراء. نحب الصحراء تاعنا من تزعزعوها. هنا حبيبتكم كانت توجد العجينة تاع البقلاوه، عجناها صايرة رانا هنايا غير نلمو فيها. كما تعرفوا العجين تاع البقلاوه راهم ما يتدلكش يا البنات. وانا جيت نطلع عليكم وراح نولي نبان معاكم في القناة يا البنات. شوفوا، زعما ما تضحكوش عليا، راني هنا كنت بواحد الضغط وواحد التعب، وجهي اصلا كان تعبان، كنت ضعيفه، كنت في حاله، وتعرفوا ماشي سهلة، ماشي سهلة على مراة باش تقوم بالدنيا كامل هي وحده. هي المراة، هي الراجل، هي الدنيا كامل، هي اللي تخدم، هي كلش. يعني الحمد لله حمدا كثيرا، يعني نحمد ربي صح صح، يعني نحمده قد ما نحمده وقليل قليل قليل. شوفوا البنات، نعطيكم نصيحة: ديما خلوا ثقتكم في ربي سبحانه كبيرة ياسر ياسر، ورحمته راهي واسعة جدا جدا. jamais تتكلوا على انسان اخر من غير ربي سبحانه. دائما خلوها على ربي واتكلوا على ربي، وربي حنين رحيم، يعني راح صح يرزقكم. وكثروا من دعوة اللهم ارزقني من حيث لا احتسب، هذه عن تجربة يا البنات. وواظبوا على صلاة الفجر، وان شاء الله ربي راح يحقق لكم واش متمنين كامل في حياتكم. هنا كنا خدمنا البقلاوه، كل متربصه كانت خدمت ال plat تاعها كما راكم تشوفوا، وانا ثاني خدمت ال plat تاعي الكبير وطيبناها وفاتت الدورة ولا اروع. وهنايا جيت نشارك معكم اكبر طلبية درناها في الورشة في شهر اوت، اللي هي طلبية عروستنا شفاء. نعطيها تحية كبيرة من المنبر هذا ونقولها ربي يصلح لك وربي يهنيك حبيبتي وربي يخليك ان شاء الله. وعروسه وهكذاك وخدمت معايا وعاونتني. شوفوا البنات، كانت عندنا commande تاع تقريبا 300 حبه تاع الكعكعات و300 حبه بقلاوه. هذيك الكعكعات جات يا البنات بالعجينه السحريه. عسل تاع الدنيا، طريه، هشوشه، تتفتت يا البنات، تقول gâteau gâteau، جات تهبل تهبل. الوصفة راهي في القناه، راح نخلي لكم الرابط نتاع الوصفة في صندوق الوصف كامل، ادخلوا. و même البقلاوه يا البنات، شوفوا درنا زوج بلاطوات كبار تاع البقلاوه، خرجونا يعني quantité الله يبارك ما شاء الله، كانت جات تهبل، حمراء، مورقه، معسله، بنينه، تهبل يا البنات، شهيتكم في الجنه. زيناها بالجوز كما راكم تشوفوا، و même الكعكه درنا لها طليه بيضاء. وتعرفوا الطليه تاعي اللي نعتمدها انا، راهي ما فيها لا بياض بيض لا حتى شي، فيها غير الزيت، الماء، زهر، القارص والحليب، وتجي تهبل يا البنات. شوفوا البقلاوه جات ما شاء الله، كاين برك حبات خطفوا لي شوية بحكم ال four، كيما تعرفوا four السعادة شوية يخطف. هذا ما كان، راني مازال باش ندير له واحد الحديد، عفوا، واحد الحديدة باش ما عادش يحرق لي. لكن شوفوا البنات، راني four السعادة نطيب فيه الحلويات، نطيب فيه pâtisserie، راني نخدم فيه كلش الوقت الحالي. ما زالت حاجة واحدة فقط ما جربتهاش فيه، واللي هي les macarons، راح نجربهم ان شاء الله وراح نعطيكم التجربة تاعي. شوفوا هنا البنات جات ما شاء الله. هنا بعد ما كملنا les commandes درنا الكعكات في les caissettes، même البقلاوه درناها في les caissettes، وجدناهم كيما راكم تشوفوا، وبدينا نديرو في ال nacré، عفوا، درناه كامل. هنا الطابله والله ما كفتنا يا البنات، يعني جات ما شاء الله. الطليه هذيك جات تقول كريبوني، جات تهبل صراحه. شوفوا الضغط تاع العمل مليح بزاف، وصح يتعب ويعيي، لكن شوفوا البنات، والله انا كي نشوف النتيجة هذه، كي نلحق من اخر نتيجة اللي هي هذه، نفرح بزاف بزاف. وشوفوا هذاك العيا كامل وهذاك التعب كامل وهذاك الشقة كامل يروح لي، يروح كامل. واش نقول لكم، ان شاء الله يكون هذا الفيديو خفيف ظريف، وهذا راهو راح نقول لكم باللي راني راح نرجع لكم لليوتيوب. خلوا لي تعليقاتكم الحلوة عسولاتي، ودمتم في رعاية الله وحفظه.